في سنة من السنين اختفى 3 شبان من غير ما يسيبوا أي أثر. وبعد أكتر من 50 سنة راعي غنم لقى دفتر قديم مدفون تحت شجرة يابسة في قلب الغابة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معاكم عاطف نبيل. لو لسه أول مرة تشوفني اعمل لايك واشتراك في القناة يا صاحبي، ويلا بينا نشوف القصة. أول صفحة فيها كان مكتوب فيها: لو لقيت الدفتر ده يبقى احنا خلاص متنا، أو يمكن أسوأ من الموت. اوعى تمشي في الطريق اللي مشينا فيه، واوعى تثق في الرجل اللي لابس اسود. الناس قالت ان اللي كتب الكلام ده كان واحد من التلامذة ال3، لكن محدش عرف ايه اللي حصل لهم الا بعد ما انفتح اخر صفحة في الدفتر. والنهاردة هحكي لكم حكاية زي ما اتكتبت من اولها. من زمان قوي، لما كانت القرية صغيرة والغابات اكبر من المدن، وكان المسافر ممكن يفضل شهور ما يشوفش بني آدم، كان في معلم عجوز اسمه الشيخ عبد الجليل. كان أشهر واحد بيعلم الصنعة في المنطقة كلها، وكان عنده 3 من التلامذة: حسن ويونس وراشد. ال3 عاشوا مع بعض 7 سنين، اشتغلوا واتعلموا وأكلوا من رغيف واحد لحد ما بقوا زي الإخوات. وفي يوم صباح بارد جمعهم الشيخ قبل ما يسافر. كان واقف قدام باب الورشة وساند على عصايته. بص لكل واحد فيهم وقال: أنا علمتكم كل اللي أعرفه، لكن في حاجة واحدة ما قدرتش أعلمها لكم. سكت شوية وبعدين كمل: اعرفوا تفرقوا بين الرزق والإغراء. راشد ضحك وقال: هو في حد يرفض رزق يا شيخ؟ ابتسم الشيخ ابتسامة حزينة وقال: الرزق بيجي من باب، أما الإغراء فبيخش من كل الأبواب. محدش فهم قصده وودعوه ومشوا. كان الطريق طويل، الشمس بتحرق بالنهار والبرد بيلسعهم بالليل. بعد كام أسبوع خلصت الفلوس، وباعوا معظم حاجتهم عشان يعرفوا ياكلوا، وبعدها ما بقاش معاهم غير هدومهم وعدة الشغل. قال يونس وهو قاعد جنب النار: احنا كده مش هنكمل يومين. رد حسن: ربنا كريم. لكن راشد كان ساكت، عينيه كانت ثابتة على الطريق كأنه مستني حد. تاني يوم دخلوا غابة كبيرة، والغابة كانت غريبة، هادية زيادة عن اللزوم. لا صوت عصافير ولا حشرات ولا حتى الهوا. قال حسن: الغابة دي مش طبيعية. رد راشد وقال: احنا هنعدي وخلاص، ملناش دعوة. وفجأة لقوا راجل واقف في نص الطريق، كأنه كان مستنيهم. لابس عباية سودة طويلة، وعلى راسه قبعة قديمة، وبيسند على عصاية سودة لمعة. ووشه كان هادي، لكن عينيه كان فيهم حاجة تخوف. ابتسم وقال: السلام عليكم يا شباب. ردوا السلام وسألهم: رايحين فين؟ قال حسن: بندور على شغل. هز الراجل دماغه وقال: واضح. بص على هدومهم المقطعة وبعدين قال: واضح كمان إن الفقر بهدلكم. ومحدش رد. ابتسم تاني وقال: طب لو قلتلكم إن معايا طريقة تخليكم أغنى ناس في البلد؟ راشد رفع راسه بسرعة، لكن حسن قال: وانت هتستفيد ايه؟ ضحك الراجل ضحكة خفيفة وقال: كل تجارة وليها تمن. مد ايده ناحية راشد وحط في كفه عملة ذهب. العملة كانت تقيلة ولمعة وعليها نقش غريب، ولا واحد فيهم شاف زيه قبل كده. قال الراجل: دي مجرد بداية. بص لهم واحد واحد وقال بهدوء: أنا هديكم ذهب، وهيبقى ليكم شغل، وهيبقى اسمكم معروف في كل مكان. يونس قال باستغراب: مقابل ايه؟ ابتسامة الراجل اختفت وقال: مقابل انكم تلتزموا بالعهد. سكتت الغابة كلها، حتى الهوا وقف. قال حسن: عهد ايه؟ قرب الراجل خطوة وقال، وبص في عيونهم: لما يجي اليوم وأي حد يسألكم مين عمل كده، أو ليه عملتوا كده، أو مين المسؤول، اوعوا تجاوبوا غير بالحقيقة اللي هقولها لكم. ال3 بصوا ليه في صمت، وفجأة بدأت الشمس تختفي ورا السحاب، والغابة غرقت في ظل أسود. أما الراجل فابتسم ابتسامة غريبة
وقال بصوت بارد: لو وافقتوا من اللحظة دي مش هتعرفوا ترجعوا زي الأول أبدا. التلاتة فضلوا واقفين مكانهم، لا حد اتكلم ولا حد اتحرك. كان في حاجة في صوت الراجل تخلي أي كلمة تتقال تقيلة. أول واحد كسر السكوت كان راشد. قال وهو باصص للعملة الذهبية اللي في إيده: ولو وافقنا هنبقى أغنياء بجد. ابتسم الراجل: قبل ما يطلع الهلال الجديد هيبقى مع كل واحد فيكم كمية دهب عمره ما شافها في عمره. سأل يونس وقال: ولو رفضنا؟ الراجل رفع كتفه بهدوء: يبقى كل واحد يكمل طريقه وكأننا ما تقابلناش. حسن كان الوحيد اللي لسه شاكك. بص للراجل وقال: انت مين؟ الراجل رد بابتسامة هادية: ناس كتير نادتني بأسماء مختلفة، لكن ده مش مهم. وسكت شوية وبعدين قال: المهم انكم مش هتلاقوا فرصة زي دي مرة تانية. طلع من جيبه كيس جلد اسود وحطه على الأرض وفتحه، وفجأة لمع الدهب تحت نور الشمس، عملات دهب وجواهر وخواتم مرصعة. راشد ركع على ركبته وهو مش مصدق. يونس بلع ريقه، أما حسن فضل مكانه. الراجل قال: ده مجرد عربون. ثم طلع ورقة قديمة ولفافة صغيرة من الجلد وقال: العهد بسيط. رفع إصبعه وقال: 7 سنين. ورفع إصبع تاني: طول ال7 سنين مهما حد يسألكم أي سؤال تجاوبوا بنفس الترتيب. بص الراشد وقال: الأول يقول. وسكت لحظة: إحنا التلاتة. ثم بص ليونس: التاني يقول عشان الدهب. ثم وجه نظره لحسن: والتالت يقول وده كان اختيارنا. حسن عقد حواجبه: بس إحنا مش فاهمين. الراجل ابتسم: مش مطلوب تفهمه دلوقتي. الغريب إن الجو بدأ يبرد بشكل مفاجئ، رغم إن الشمس كانت لسه في السماء والشجر كله اتحرك مرة واحدة رغم إن مفيش نقطة هوا. يونس بص حواليه وقال: حاسس إن حد واقف ورايا. لف بسرعة ملقاش حد، لكن كان فيه صوت خافت كأن ضحكة جاية من بعيد. راشد قلب عصبية: خلصنا بقى، إحنا موافقين. حسن بصله بغضب: انت وافقت من غير ما تعرف المقابل. رد راشد: هو احنا عندنا ايه نخسره؟ الكلمة دي خلت الراجل يبتسم لأول مرة ابتسامة واسعة، ابتسامة ما كانتش مريحة. قال بهدوء: كل واحد في الدنيا فاكر انه ما عندوش حاجة يخسرها لحد ما يخسرها. طلع الراجل سكين صغير، حطها فوق الورقة وقال: كل واحد يحط نقطة دم. يونس اتراجع خطوة: دم؟ الراجل رد: أي عهد حقيقي لازم يشهد عليه صاحبه. راشد كان أول واحد جرح صبعه ونزل نقطة دم على الورقة، وبعدها يونس. أما حسن فضل واقف حاسس إن قلبه بيقوله يجري ويسيب المكان كله، لكن لما بص لأصحابه لقاهم مستنيينه. اتنهد ومد إيده، وأول ما نقطة الدم لمست الورقة اللون الأبيض اختفى وبقت الورقة سودة والكتابة عليها ظهرت باللون الأحمر. لكن الغريب إن ولا واحد فيهم كان قادر يقراها. وفي نفس اللحظة لفحة هوا قوية عدت بينهم، وكأن الأنوار كلها اتطفت. كأن النهار راح لثواني، ولما كأن النور رجع الراجل اختفى. لا صوت خطوات ولا أثر ولا حتى كيس اللي كان فيه الدهب. كل اللي كان موجود 3 أكياس جلد صغيرة قدام كل واحد فيهم. فتحها راشد بسرعة وامتلأت عينيه بالدهشة: ده دهب. فتح يونس كيسه ونفس الكمية. أما حسن فضل باصص للكيس بتاعه من غير ما يلمسه، وفجأة سمعوا صوت جرس كنيسة بعيدة رغم إن أقرب قرية كانت على بعد يومين مشي. بص حسن ناحية مصدر الصوت وهمس لنفسه: يا ترى إحنا عملنا إيه؟ وفي نفس اللحظة بعيد وسط الأشجار كان في شخص واقف في الضلمة بيراقبهم. ولما شافهم وهم بياخدوا الأكياس ابتسم وقال بصوت منخفض جدا: العهد بدأ. طلع التلاتة من الغابة وكل واحد شايل الكيس الجلد في عبايته، لكن ولا واحد فيهم كان مرتاح. الطريق كان نفس الطريق، الشجر هو والسما زي ما هي، لكن حسن كان حاسس إن في حاجة اتغيرت. قال وهو ماشي: إحنا لازم نرمي الدهب ده.
راشد وقف مكانه. انت اتجننت؟ بعد الفقر اللي شفناه عايز ترمي كنز زي ده؟ يونس حاول يهديهم. يا جماعة نمشي من هنا الأول وبعدها نفكر. كملوا الطريق وبعد أقل من ساعة وصلوا لأول قرية. أول ما دخلوا السوق حسن دخل عند خباز يشتري رغيف. طلع عملة دهب من الكيس. الخباز أول ما شافها اتغير وشه. مسك العملة بإيده وهو بيرتعش وقال: حضرتك من رجال الأمير؟ حسن استغرب. لا. الخباز بسرعة رجع له باقي الفلوس وحط قدامه أكل يكفي 10 وقال: كل ده هدية. حسن حاول يدفع. الراجل رفض وبصله بخوف مش باحترام. وفي نفس الوقت راشد دخل محل تاجر قماش. اختار أغلى عباءة وأغلى حذاء وأغلى حزام. ولما حط عملة دهب على الترابيزة التاجر انحنى قدامه وقال: لو كنت أعرف إن حضرتك جاي كنت قفلت السوق كله ليك. خرج راشد وهو بيضحك وقال ليونس نفس اللي حصل وقال ليونس: شفت؟ الدنيا بقت غير. لكن يونس ما ضحكش لأنه كان شايف حاجة غريبة. كل الناس كل ما يبصوا عليهم يبصوا بسرعة في الأرض كأنهم خايفين. ليلتها باتوا في خان للمسافرين. صاحب الخان رفض ياخد منهم فلوس واداهم أحسن أوضة. بعد ما نام يونس وراشد حسن فضل صاحي. كان مش قادر ينام. كل شوية يحس إن في حد واقف ورا الباب. قام وفتح الباب. الممر كان فاضي لكن كان في آثار طين، آثار أقدام طالعة لحد باب أوضتهم ومفيش أي أثر راجع. كأن اللي جه دخل وما خرجش. رجع حسن بسرعة وقفل الباب وبص على أصحابه. كانوا نايمين لكن راشد كان بيتكلم وهو نايم بصوت مش صوته. كان بيقول: لسه بدري، لسه 6 سنين. وفجأة سكت. تاني يوم الصبح حسن حكى لهم اللي شافه وراشد ضحك من كتر التفكير. لكن يونس قال: أنا كمان حلمت حلم غريب. شفت نفس الراجل كان واقف عند آخر السرير وكان بيعد على صوابعه ويقول: يوم واتنين وتلاتة. حسن حس بقشعريرة لأن الراجل ما كانش بيعد أيام، كان بيعد العمر اللي فاضل في العهد. بعد أيام بقوا يشتغلوا في كل قرية يدخلوها. الغريب إن شغلهم كان ينجح بطريقة عجيبة. أي بيت يبنوه يفضل سنين من غير ما يقع. أي باب يعمله يونس يبقى أحسن باب في البلد. أي قطعة خشب يلمسها راشد التجار يتخانقوا عليها. وفي أقل من سنة بقوا من أغنى الناس في المنطقة. لكن كل ما الفلوس تزيد كانت الأحلام تبقى أسوأ. كل ليلة يشوفوا نفس الراجل واقف بعيد وساكت ويبتسم. ولا مرة قرب منهم ولا مرة اتكلم، بس كان دايما بيعد. وفي ليلة شتوية صحي حسن على صوت خبط خفيف. فتح عينه. الخبط جاي من الشباك. رغم إن أوضته في الدور التاني قرب بحذر وفتح الضلفة. ملقاش حد. لكن على حافة الشباك كان في عملة دهب جديدة، نفس النقش ونفس اللمعة، وتحتها ورقة صغيرة مكتوب عليها بخط أحمر: العهد لا ينسى وأنا لا أنام. في اللحظة دي سمع حسن ضحكة خافتة جاية من وسط الضلمة. ولما بص ناحية الصوت شاف راجل لابس عباية سودة واقف في آخر الشارع. ولما لمح حسن بيبصله رفع ايده واختفى. عدت الشهور والتلاتة بقوا معروفين في كل القرى. أي شغل يمسكوه ينجح وأي تجارة يدخلوها تكسب. والناس كانت تقول ربنا فاتحها عليهم. لكن حسن كان عارف إن اللي حصل مش طبيعي. ومن يوم الورقة اللي لقاها على الشباك ما بقاش يعرف ينام مرتاح. كل ليلة كان يحلم بنفس الراجل واقف بعيد وساكت وكأنه مستني ميعاد معين. في يوم وصلوا قرية كبيرة وكان فيها سوق مزدحم. واقف شيخ عجوز يتفرج عليهم وهم بيشتغلوا. فضل يراقبهم من بعيد ولما خلصوا قرب منهم بص في وش حسن وقال: أنا أعرفكم. حسن رد بهدوء: لا يا عم. العجوز فضل يبص في عينيه وبعدين قال: غريبة، أصل أنا شفت الوشوش دي من سنين طويلة. بس صاحبه كان وسكت. يونس قال: كان إيه؟ العجوز قرب أكتر وهمس: كان ماشي مع الشيطان. الجملة نزلت عليهم زي التلج.
راشد اتعصب: انت بتخرف يا راجل. لكن العجوز مردش، طلع من جيبه شيء ورفعه قدامهم، وفي نفس اللحظة وش راشد اصفر، ويونس رجع خطوة لورا من غير ما يحس. أما حسن فحس بصداع شديد، والعجوز همس: ابعدوا عن اللي معاكوا، لسه في وقت. وقبل ما يسألوه أي حاجة لف ومشي وسط الزحمة، ولما جريوا وراه اختفى كأن الأرض بلعته. وفي الليلة دي التلاتة قعدوا ساكتين حوالين النار، محدش كان بيتكلم لحد ما راشد قال: احنا هنفضل نخاف كده لحد امتى؟ حسن رد: انا خايف من حاجة واحدة. يونس سأل: ايه هي؟ حسن بص في النار وقال: ان الشيخ ده يكون قال الحقيقة. وفجأة سمعوا صرخة جاية من آخر القرية، الناس كلها جريت، التلاتة جريوا معاهم، لقوا تاجر كبير واقع على الأرض ميت، والدهشة مالية وشوش الناس، لأن باب بيته كان مقفول من جوه ومفيش أي أثر لحرامي. عمدة القرية بدأ يسأل الناس واحد واحد لحد ما وقف قدام حسن ويونس وراشد وقال: انتوا آخر ناس شفتوا التاجر قبل ما يموت. وسكت لحظة ثم سأل: مين فيكم كان عنده معاه شغل النهاردة؟ التلاتة بصوا لبعض، وفجأة رجعت في دماغهم كلمات الراجل الغامض: لما يجي اليوم وأي حد يسألكم. حسن حس إن قلبه بيدق بعنف، ويونس بدأ يتعرق. أما راشد فابتسم ابتسامة غريبة كأنه اتذكر العهد. العمدة كرر السؤال بصوت أعلى: مين فيكم كان مع التاجر؟ وساد صمت تقيل، صمت هيحدد مصيرهم من أول سؤال في العهد. وقف عمدة القرية يبص للتلاتة والناس كلها ساكتة، حتى الهوا كان واقف. كرر سؤاله للمرة التالتة: مين فيكم كان آخر واحد شاف التاجر؟ حسن حس إن لسانه اتربط كأنه عايز يقول الحقيقة، لكن فجأة حس بوخزة نار في صدره، وكأن في إيد خفية بتضغط على قلبه. وفي نفس اللحظة سمع صوت يعرفه كويس، صوت الراجل اللي قابلهم في الغابة. الصوت جه من جوه دماغه مش من حواليه. افتكر العهد. فتح حسن بقه ولقى نفسه بيقول من غير إرادته: إحنا التلاتة. بص العمدة ليونس: وليه كنت عنده؟ يونس حاول يقفل بقه كأنه بيقاوم، ولكن الكلمات خرجت غصب عنه عشان الدهب. الناس بصت لبعض، الهمس بدأ يزيد. العمدة لف ناحية راشد: وده كان اختياركم؟ راشد ابتسم ابتسامة باهتة وقال: وده كان باختيارنا. أول ما قال الجملة هبت رياح قوية في السوق، ووقع الميزان النحاس بتاع التاجر على الأرض. كل الموجودين اتجمدوا. العمدة بقى وشه أحمر من الغضب وقال: يعني انتوا بتعترفوا؟ حسن صرخ: لا، اسمعني. لكن الغريب ولا كلمة طلعت بعد كده، كأنه كل ما يحاول يتكلم صوته يختفي، كأن حد ماسك لسانه. وفي أقل من ساعة الخبر انتشر في القرية كلها. التلاتة اعترفوا قدام العمدة، قالوا إنهم كانوا عند التاجر عشان الذهب، وقالوا إن ده كان اختيارهم رغم إنهم ما اعترفوش بجريمة. الناس بدأت تبص لهم بخوف، وبعد المغرب محدش رضي يفتح لهم باب بيته. باتوا الليلة دي في خرابة قديمة خارج القرية. كان المطر بينزل بغزارة، ويونس فضل يبص للنار وهو بيرتعش. قال بصوت مكسور: احنا قلنا الكلام غصب عننا. رد حسن: العهد. أما راشد فكان ساكت وبيعد عملات الذهب. حسن اتعصب: انت لسه كل اللي همك الفلوس؟ راشد رد من غير ما يرفع عينه: لو كنا رفضنا كنا متنا من الجوع. حسن ضرب الأرض بإيده: يمكن كان الجوع أهون. في نص الليل صحي يونس على صوت خطوات تقيلة وبطيئة. الصوت كان جاي من بره الخرابة. قرب من الشباك المكسور وبص بحذر. شاف راجل واقف تحت المطر لابس نفس العباية السوداء. وشه ما كانش باين، لكن كان شايل فانوس قديم. رفع الفانوس لفوق فبانت ابتسامته، وبعدين قال بصوت هادي: أحسنتم، أول عهد وتنفذ. انطفى الفانوس فجأة، ولما البرق لمع بعد ثانية ما كانش في أي حد واقف، لكن على الأرض قدام باب الخرابة كان في كيس جلد جديد، كيس أكبر من الأول. ولما فتحوا راشد لقاه مليان دهب. ابتسم. أما حسن فحس إن كل قطعة دهب في الكيس شكلها عامل زي عين بتبصله. وفي اللحظة دي سمعوا دقات جرس الكنيسة بتدق 3 مرات.
رغم إن أقرب كنيسة كانت على بعد أيام من السفر. وانتهت الليلة، لكن حسن كان متأكد من حاجة واحدة: العهد بدأ يطالب بثمنه، والثمن لسه في أوله. مع أول ضوء للشمس ساب حسن ويونس وراشد الخرابة من غير ما يبصوا وراهم. ولا واحد فيهم كان عايز يفضل دقيقة زيادة في القرية. لكن قبل ما يخرجوا شافوا الناس كلها واقفة تبصلهم من بعيد. ولا طفل بيجري، ولا راجل بيتكلم، ولا ست فاتحة شباكها. عيونهم بس كانت بتتبعهم، كأنهم بقوا غرباء. أو أسوأ. قال يونس بصوت واطي: خلينا نمشي بسرعة. رد حسن ومن غير ما نسأل حد عن الطريق. أما راشد كان ماشي وهو حاضن كيس الذهب. بعد يومين سفر وصلوا قرية صغيرة محاطة بحقول قمح واسعة. استقبلهم المختار بابتسامة وقال: أهلا بالمسافرين، الليلة عندنا مولد والبلد كلها فرح. لأول مرة من أيام حسن حس براحة وقال لنفسه: يمكن اللي حصل خلاص انتهى. لكن وهو داخل القرية شاف غراب أسود واقف فوق بئر قديم. أول ما بصله الغراب نعب 3 مرات وطار. حسن وقف مكانه، افتكر إن نفس الصوت سمعه يوم العهد. ليلتها القرية كلها كانت منورة بالمشاعل، والأطفال بيلعبوا والرجالة بتغني والستات بيجهزوا الأكل. ويونس قال وهو بيبتسم: دي أول ليلة أحس فيها إننا بني آدمين. لكن قبل نص الليل كل حاجة اتغيرت. سمعوا صرخة ست، وبعدين صرخة راجل، وبعدين سكت كل شيء، والموسيقى وقفت، والضحك اختفى. بقت القرية كلها في صمت مرعب. خرجوا يجروا ناحية الصراخ، لقوا الناس متجمعة حوالين البئر. واحد من الأطفال وقع فيه، وأبوه كان بيصرخ حد ينزل له. راشد ربط حبل حوالين وسطه ونزل بسرعة، وبعد دقائق طلع الطفل سليم. الناس فرحت، لكن لما الأب أخد ابنه في حضنه وقف فجأة وبص ناحية راشد وقال باستغراب: انت شفت ايه تحت؟ راشد افتكر كلام العهد، حاول يسكت، لكن الراجل كرر السؤال: قول لي شفت ايه؟ وفي اللحظة دي رجع نفس الألم في صدره، وحس إن نفسه بيتقطع، وخرجت الكلمات غصب عنه: إحنا التلاتة. الناس بصت لبعض باستغراب. الأب زعق: بتقول إيه؟ يونس حاول يتدخل، لكن السؤال اتوجه له: هو يقصد إيه؟ خرج الرد من غير إرادته: عشان الدهب. الأب لف ناحية حسن: أنت فاهم حاجة؟ حسن غمض عينيه وحاول يقاوم، لكن لسانه اتحرك لوحده. وده كان اختيارنا. في اللحظة دي وشوش الناس اتغيرت. واحدة من الستات صرخت: هما اللي رموه في البير. وراجل عجوز قال: اعترفوا قدامنا. وفجأة الفرحة اتحولت لغضب، وبدأ أهل القرية يقربوا منهم وهم ماسكين عصيان وفؤوس. صرخ حسن: اجروا! وجريوا بأقصى سرعتهم خارج القرية، وخلفهم صراخ الناس. ولما خرجوا من آخر بيت ووقفوا يلتقطوا أنفاسهم، بص يونس لحسن وهو مرعوب وقال: إحنا كل ما حد يسألنا بنضيع نفسنا. رد حسن وهو بيبص في كيس الذهب: لأن ده مش عهد، دي لعنة. وفي نفس اللحظة طلع صوت ضحكة بعيدة من وسط الغابة، ضحكة هادية لكنهم عرفوا صاحبها. كان الشيطان. والأول مرة سمعوا صوته واضح وهو بيقول: لسه 6 سنين إلا أيام قليلة، واستمتعوا بكل قطعة ذهب لأن كل واحدة منها ليها حساب. وانتهى الليل، لكن الرعب الحقيقي كان لسه ما بدأش. اللعنة بتكبر. عدى أكتر من سنة وبقى اسم حسن ويونس وراشد معروف في كل القرى. الفلوس بقت تيجي ليهم من كل ناحية، واشتروا أرض وبنوا بيت كبير على أطراف مدينة قديمة. لكن الغريب إن البيت ده رغم فخامته ما كانش بيدخله أي ضيف مرتاح. كل واحد يزوره كان يقول نفس الجملة: البيت بارد رغم الجو حر. حسن كان كل يوم يصحى على كابوس ويشوف نفسه ماشي في نفس الغابة، ونفس الراجل لابس اسود واقف مستنيه. لكن كل مرة كان يقرب خطوة زيادة. فأول حلم كان بعيد، بعد شهر بقى واقف بين الأشجار، وبعدها بقى واقف قدام باب البيت، ولحد دلوقتي لسه ما اتكلمش. أما يونس فابتدى يسمع همسات. في الأول افتكرها صوت الهوا، لكن بعد أيام بقت الهمسات بتنادي باسمه: يا يونس، يا يونس. كل ما يلف
ما يلاقيش حد. وفي ليلة صحي على صوت الهمس جنب ودنه. فتح عينه بسرعة ولقى راجل عجوز واقف في ركن الأوضة، لابس هدوم ممزقة ووشه شاحب. العجوز رفع صبعه على بقه وقال بهمس: اهربوا قبل ما يخلص الوقت. ويونس صرخ. صحي حسن وراشد على صوته، ولما ولعوا الفانوس ما كانش فيه حد، لكن مكان العجوز ما كان واقف كان فيه تراب اسود وريحته كانت زي الكبريت المحروق. أما راشد فكان حاله بيتغير كل يوم، بقى يقعد بالساعات يعد الدهب وينضفه ويلمعه، ولو حد لمس كيس الدهب يتجنن. وفي مرة دخل حسن عليه الأوضة، لا بيتكلم مع العملات، وقف مكانه وقال: راشد. راشد بصله وهو مبتسم وقال: انت سامعهم؟ حسن عقد حواجبه. سامع مين؟ راشد ضحك: الدهب. كل ليلة بيكلمني وبيقول لي لسه في أكتر. حسن حس بقشعريرة لأول مرة، خاف على صاحبه. بعد كام يوم وصل للبيت راهب عجوز، كان شايل كتاب ضخم مربوط بسلسلة حديد. خبط على الباب وفتح له حسن. الراهب أول ما شاف وشه صفر وقال: متأخر بس لسه في أمل. حسن دخله بسرعة وقعدوا لوحدهم. الراهب فتح الكتاب، كانت صفحاته صفرة وقديمة جدا، وقال: أنا بدور عليكم من شهور. سأله حسن: تعرفنا؟ هز الراهب راسه: لا، لكن أعرف اللي عملتوه. قلب صفحات الكتاب لحد ما وقف عند رسمة قديمة. كانت الرسمة فيها 3 شبان واقفين قدام راجل لابس اسود. حسن حس ان دمه اتجمد، لان الرسمة كانت شبههم بالظبط، حتى ملامح وشوشهم. الراهب قال: دي مش اول مرة، كل 50 سنة الشيطان يختار 3 ويديهم الغنى ويستنى. حسن سأله بصوت مرتعش: استنى ايه؟ الراهب قفل الكتاب ببطء وقال: اليوم اللي ياخد فيه أرواحهم. وفجأة من غير أي مقدمات باب البيت اتفتح بعنف رغم إن كان مقفول، وكل الشموع انطفت وغرق المكان في ضلمة حالكة. ومن آخر الممر سمعوا صوت خطوات بطيئة، وبعدين سمعوا نفس الصوت اللي ما نسيهوش من يوم الغابة، صوت الراجل الغامض، لكن المرة دي كان أوضح من أي وقت. وقال بهدوء: ما كانش المفروض تفتحوا الكتاب. الصوت مال البيت كله، لكن ما كانش في حد ظاهر، لا في الممر ولا عند الباب، بس الخطوات كانت بتقرب. حسن شد الراهب من دراعه وقال: مين ده؟ الراهب كان وشه شاحب وإيديه بترتعش وهمس: اقفل الكتاب بسرعة. قفل حسن الكتاب، لكن قبل ما يحط إيده عليه الكتاب اتفتح لوحده. الصفحات بدأت تتقلب بسرعة ورقة ورقة لحد ما وقفت على صفحة مرسوم فيها 3 قبور، وتحت كل قبر اسم: حسن ويونس وراشد. ال3 اتجمدوا. راشد جري ناحية الكتاب: دي لعبة. لكن أول ما لمس الصفحة الأسماء اختفت، وظهر بدلها سطر واحد مكتوب بحبر أحمر: باقي 5 سنين و4 شهور. يونس بص لحسن وهو بيرتعش: ازاي؟ الراهب قفل الكتاب بعنف وقال: العهد بيعد الوقت، مش هينساه. في اللحظة دي كل الشموع ولعت لوحدها، لكن نارها كانت زرقاء، والغرفة بقت ساقعة بشكل يخوف، وطلعت ريحة كبريت قوية. حسن عرف الريحة دي هي نفس الريحة اللي كانت في الغابة. وفجأة من آخر الممر ظهر الراجل، لابس نفس العباية السوداء ووشه هادي، لكن عينيه كانت أغمق من الليل. ابتسم وقال: السلام عليكم. ولا واحد فيهم رد. الراهب رفع صليب من تحت هدومه وقال بصوت عالي: اخرج من هذا المكان. الراجل ضحك ضحكة هادية: أنا ضيف وصاحب البيت دعاني. حسن بص حواليه باستغراب: إحنا عمرنا ما دعيناك. الراجل لف ناحيته وقال: لما حطيت نقطة دمك على العهد كان ده أعظم ترحيب. الراهب بدأ يقرأ من الكتاب، لكن الكلمات كانت بتختفي من الصفحة، كل حاجة بينطقها بتختفي لحد ما بقت الصفحات كلها فاضية. الراجل بصله وقال: ما تتعبش نفسك. الكلام اللي كان بيقراه، الكلام اللي كان يقدر يهزم الشر، اتنسى من زمان. وبنفخة خفيفة الكتاب وقع من ايد الراهب واتقفل، والسلسلة الحديد اتكسرت. راشد لأول مرة حس بالخوف وقال وهو بيرجع لورا: انت عايز مننا ايه؟ الراجل رد بابتسامة: ولا حاجة،
أنا بس جيت أطمن عليكم. وسكت ثانية ثم قال: وأفكركم إن العهد مش بيتكسر. بعدها لف ناحية حسن وقال: أنت أكتر واحد بيقاوم، لكن في النهاية هتتعب، وأنت قلبك طيب، وده هيكون سبب هلاكك. وأخيرا وقف قدام راشد، ابتسم ابتسامة واسعة وقال: أما أنت فأنا مش قلقان عليك. أنت بقيت تحب الدهب أكتر ما بتحب أصحابك. راشد سكت، لأن في أعماقه كان عارف إن الكلام ده صح. وفجأة اختفى الراجل كأنه دخان، لكن قبل ما يختفي تماما قال جملة خلت دمهم يتجمد: لما آخر عملة من الدهب تسيب إيدكم هتيجي الساعة اللي وعدتكم بيها. الصمت رجع للمكان، والراهب وقع على الكرسي وهو بينهج، وبص لحسن وقال: دلوقتي فهمت، الدهب مش مكافأة، الدهب هو السلسلة اللي ربطكم بيه. حسن بص على كيس الدهب، وأول مرة حس إنه مش شايف عملات، حس إن كل قطعة وش صغير يبتسم. فضل حسن باصص على العملات، كل ما يقرب منها يحس إنها بتلمع أكتر، لكن اللمعة دي ما كانتش لمعة دهب، كانت عاملة زي لمعة عينين حد بيبصله من الضلمة. قفل الكيس بسرعة وزقه بعيد عنه، وقال للراهب: قول الحقيقة، في حد نجا من العهد ده قبل كده؟ الراهب سكت وبعدين قال: في واحد بس. التلاتة بصوا له في نفس الوقت. مين؟ قال الراهب: اسمه إدريس، كان واحد من التلاتة اللي زيكم، لكن قبل نهاية العهد بأيام اختفى. راشد اتنهد بالراحة. يعني في أمل. لكن الراهب هز راسه، لحد النهاردة محدش يعرف إن كان هرب ولا الشيطان أخده. طلع الراهب خريطة قديمة من جوه الكتاب. الورق كان متشقق وعليه أماكن كتير متعلم عليها بحبر أسود، وأشار بصبعه على مكان بعيد وسط الجبال وقال: في دير مهجور، تحت الدير ده في سرداب، وفي السرداب كل أسرار العهد. حسن قال من غير تردد: هنروح. تاني يوم قبل الفجر ركبوا الخيل وسابوا البيت، لكن قبل ما يخرجوا من البوابة لف حسن يبص وراه. البيت كان ساكت، لكن في شباك الدور التاني كان في راجل واقف لابس اسود، رفع ايده وبيودعهم. حسن غمض عينه وفتحها بسرعة. الشباك بقى فاضي. بعد 3 أيام سفر وصلوا لسفح جبل ضخم. الدير كان فوق القمة، قديم ومتهدم والضباب مغطيه. كل خطوة كانوا بيطلعوها الجو يبقى أبرد، لحد ما نفسهم بقى يطلع دخان. يونس وقف فجأة وقال: حاسين؟ حسن رد: حاسس إن في حد ماشي ورانا. لفوا كلهم ومفيش حد. كان في آثار أقدام في الطين، مش 4، كانوا 5، رغم إنهم كانوا 4 بس. الراهب والتلاتة. راشد بلع ريقه وقال: ما تبصش وراكم تاني. وصلوا باب الدير قبل المغرب. الباب الخشب كان مقفول بسلسلة صادئة. أول ما حسن لمسه السلسلة وقعت لوحدها، والباب فتح لوحده ببطء من غير ما حد يزقه، ومن جوه طلع نفس ريحة الكبريت. الراهب همس: هو سبقنا. دخلوا بجوه، دخلوا بحذر. الدير كان مهجور، لكن التراب على الأرض كان عليه آثار أقدام حديثة. حد كان ماشي هنا من ساعات، مش من سنين. وهم بيلفوا بين الممرات لقوا أوضة صغيرة فيها كرسي وشمعة ورغيف عيش ناشف. يعني في حد عايش هنا. وقبل ما يتكلموا سمعوا صوت سعال. لفوا بسرعة، لقوا راجل عجوز خارج من الضلمة، ودقنه طويلة ووشه مليان جروح قديمة. لكن أكتر حاجة لفتت نظر حسن إن الراجل كان شايل كيس جلد، نفس الكيس اللي معاهم اللي أخدوه في الغابة. العجوز ابتسم ابتسامة حزينة وقال: عرفت إنكم هتيجوا، لأن أنا وسكت لحظة كنت مكانكم. فضل التلاتة واقفين مكانهم، ولا واحد فيهم نطق. العجوز كان واقف قدامهم وجسمه ضعيف، لكن عينيه كان فيها خوف قديم، خوف عمره عشرات السنين. أول واحد اتكلم كان حسن. قال بهدوء: أنت مين؟ العجوز تنهد وقعد على الكرسي الخشب المكسور وقال: اسمي إدريس، وده الاسم اللي دفنته من زمان. يونس قرب منه: انت فعلا كنت واحد من التلاتة؟ هز إدريس راسه وقال: أيوة، لكن زمان كان بيتقال مع 2 غيري، دلوقتي محدش فاكرهم. طلع إدريس الكيس الجلد من تحت عبايته وفتحه.
كان جواه عملة ذهب واحدة بس، لكنها كانت سودة كأن النار حرقتها. قال حسن: فين باقي الذهب؟ ابتسم إدريس ابتسامة مرة: كل ما صرفت عملة رجعت له. راشد استغرب: رجعت لمين؟ إدريس رفع عينه وبص في الضلمة وقال: لصاحبها. سكت شوية وبعدين بدأ يحكي: من 40 سنة أنا وصاحبي قابلنا راجل في الغابة، عرض علينا نفس اللي عرضوا عليكم، الغنى والشهرة والرزق، ووافقنا. يونس سأله بسرعة وبعدين. إدريس غمض عينه. في أول سنة بقينا من أغنى الناس، وفي التانية بدأ الكوابيس، وفي التالتة بقى يظهر لنا في كل مكان، وفي الرابعة مات أول واحد. الصمت نزل على المكان. حسن قال بصوت منخفض: إزاي مات؟ إدريس رد: افتكر إنه يقدر يكسر العهد، نطق بكلمة غير اللي تتقال، وفي نفس الليلة اختفى. تاني يوم لقيناه تحت شجرة كبيرة وشعره كله أبيض وعينه مفتوحين كأنه مات من الرعب. راشد بدأ يتوتر وقال: والتاني؟ إدريس بلع ريقه. التاني حب الدهب، كان بيقول إنه مش هيقدر يعيش من غيره. وفي ليلة دخلنا الأوضة وقفل الباب، ولما كسرناه الصبح لقيناه. وسكت. يونس همس: لقيتوه ايه؟ إدريس رد وهو بيبص في الأرض: كان ماسك العملات في حضنه، لكن جسمه بقى حجر. ولا واحد اتكلم، حتى راشد وشه صفر. حسن قال: وانت نجيت ازاي؟ إدريس ضحك، لكن ضحكته كانت كلها وجع. أنا؟ مين قال إني نجيت؟ رفع كم عبايته التلاتة اتصدموا. ايده من الرزغ لحد الكف كانت سودة كأنها متفحمة، وقال: كل سنة اللعنة بتاكل جزء مني، ولما تخلص هيجي ياخد الباقي. في اللحظة دي الأرض اتهزت تحت رجليهم والشمعة انطفت، وسمعوا صوت خطوات جاية من السرداب. إدريس وقف بسرعة، والأول مرة الخوف ظهر في عينيه، وقال بصوت مرتعش: اجروا. هو عارف إنكم وصلتوا. حسن سأله: مين؟ لكن قبل ما إدريس يرد طلع صوت هادي من تحت الأرض، صوت يعرفوه كويس. إدريس: 40 سنة هروب كفاية. كان اللي في الدير اتجمد مكانه، أما إدريس فغمض عينه وقال بهمس: جال الدور. وفجأة بدأ باب السرداب ينفتح لوحده ببطء، وطلع منه ضباب أسود كثيف، ومعاه ضحكة عرفها حسن ويونس وراشد من أول ليلة في الغابة: ضحكة الشيطان. باب السرداب فضل يفتح ببطء، وصوت احتكاك الحديد بالحجر كان عامل رجفة في المكان. صرير. والضباب الأسود خرج من تحت الباب وبدأ يزحف على أرض الدير كأنه حي. إدريس رجع لورا وهو بيتمتم: اوعوا تنزلوا مهما سمعته أو مهما شفته. لكن راشد كان باصص على حاجة جوه الضباب. قال وهو مبهور: شايفين؟ حسن ويونس بصوا. في أول السرداب كان في صندوق كبير مفتوح مليان عملات ذهب، أكتر من أي كنز شافوه في حياتهم. كل قطعة كانت بتلمع كأنها خرجت لتوها من تحت الشمس. راشد اتحرك خطوة وحسن شده من هدومه: اوعى! راشد زقه بعنف: سيبني، ده حقنا. إدريس صرخ بأعلى صوته: ما تبصش للذهب. لكن كان خلاص عين راشد اتعلقت بالكنز. وفجأة خرج صوت من جوه الضباب، هادي لكنه واضح: اتفضل يا راشد، ده نصيبك. الضباب بدأ يتفرق، وظهر الراجل اللي لابس اسود واقف في آخر السرداب شايل عصايته وبيبتسم. قال: من أول يوم وانت أكتر واحد فهمني. راشد ابتسم من غير ما يحس وأخد خطوة تانية. حسن جري عليه ومسكه من كتفه: انت مجنون؟ راشد بصله، لكن عينيه ما كانوش نفس العينين، بقى لونهم أصفر خفيف. وقال بصوت غريب: سيبني، هو مستنيني. يونس جري يساعد حسن. الاتنين شدوا راشد بالعافية، لكن قوته بقت غريبة، كان بيدفعهم كأنهم أطفال. وفجأة الشيطان ضرب الأرض بعصايته مرة واحدة، فسكت كل شيء، حتى صوت أنفاسهم اختفت. وقال بابتسامة: ما تتعبوش نفسكم، كل واحد فيهم هيجي بنفسه. ثم لف ناحية حسن:
انت لسه فاكر انك هتغير المكتوب؟ حسن رد بثبات: طول ما فينا نفس مش هسيب صاحبي. ابتسم الشيطان وقال: جميل، الكلمة دي قالها غيرك. وبص لإدريس: فاكر؟ إدريس نزل راسه وعرف حسن وقتها إن إدريس سمع نفس الكلام من 40 سنة. في اللحظة دي حصل شيء محدش كان متوقعه. العملات اللي في كيس راشد بدأت تتحرك لوحدها، طلعت من الكيس ووقعت على الأرض، لكنها ما وقعتش، بدأت تزحف واحدة ورا التانية ناحية السرداب زي جيش صغير. راشد جري وراها وهو بيصرخ: دهبي! لكن حسن لحقه في آخر لحظة. وقعوا الاتنين على الأرض، لكن أول ما حسن مسك إيد راشد حس بحرارة شديدة. بص على كفه ولقى علامة سودة صغيرة ظهرت على جلده، نفس العلامة اللي كانت على إيد إدريس. إدريس همس بخوف. اللعنة بدأت تتنقل، وقبل ما يكمل كلامه اهتز الدير كله وسمعوا صوت الصخور وهي بتتكسر. من عمق السرداب بدأ يطلع صوت سلاسل حديد بتتسحب على الأرض. ثم قال الشيطان بهدوء: صحوه، وهو بقاله 50 سنة نايم. وساد صمت مرعب. ثم ظهر من الضباب ظل طويل جدا بيمشي ببطء نحوهم، لكن ملامحه لسه مستخبية في الظلام. الضباب كان بيتحرك ببطء كأنه بيتنفس، وكل ما يخرج منه نفس كان البرد يزيد. حسن شد يونس لورا وقال بصوت واطي: خليك ورايا. أما راشد فكان لسه عينه على الدهب كأنه مش شايف أي حاجة غيره. وفجأة خرج الكائن من قلب الضباب، كائن طويل بشكل مرعب، لابس عباية رمادية قديمة كلها تراب، ووشه شاحب، لكن ملامحه كانت مطموسة كأن الزمن محاها. وفي إيده سلسلة حديد طويلة بتتجرع على الأرض وبتعمل صوت يخوف. يونس همس: ده إيه؟ إدريس رد وهو بيرتعش: ده مش شيطان، ده أول واحد خان العهد. الصمت نزل على المكان. حسن بص لإدريس باستغراب: يعني إيه؟ إدريس بلع ريقه وقال: من مئات السنين كان في 3 زيكم، واحد منهم حاول يهرب، لكن الشيطان ما أخدش روحه، خلاه حارس للعهد. الحارس وقف فجأة ورفع راسه ناحيتهم رغم إن عينه ما كانتش باينة. حسن حس إنه بيبصله مباشرة، وفي لحظة لف السلسلة في الهوا ونزل بيها على الأرض بقوة. الأرض اتشقت قدامهم والتراب تطاير، ويونس وقع على ظهره من قوة الصدمة. الشيطان كان واقف بعيد بيتفرج، ولا بيتحرك ولا بيتدخل. ابتسم وقال: أنا ما بحبش أوسخ إيدي، الحارس هو اللي بيقوم بالشغل. الحارس بدأ يقرب خطوة ورا خطوة، وصوت السلسلة بيملأ السرداب. راشد لأول مرة فاق من هوس الدهب، بص للكائن ورجع لورا. إدريس طلع من جيبه خنجر قديم، مقبضه كان من فضة، حطه في إيد حسن وقال: اسمعني كويس، الخنجر ده مش هيقتل الشيطان، لكن يقدر يعطله ثواني. حسن مسك الخنجر قبل ما يسأل أي حاجة. إدريس جري لوحده ناحية الحارس وصرخ: اجروا! الحارس لف ناحيته وضربه بالسلسلة. الصوت دوا في الدير. إدريس وقع على الأرض، لكن قام تاني ورمى نفسه على الحارس عشان يديهم فرصة يهربوا. حسن كان عايز يرجع يساعده، لكن يونس مسكه: لو رجعت كلنا هنموت. جريوا ناحية باب الدير، وخلفهم صوت الحديد وصوت إدريس وصوت ضحكة الشيطان. وقبل ما يخرجوا سمعوا إدريس بيصرخ. وقف حسن لحظة، لف وراه وشاف إدريس واقع على الأرض والحارس واقف فوقيه، لكن إدريس كان بيبتسم ورفع صوته بكل اللي فاضل فيه: ما تصدقوش أي وعد بالذهب. وفجأة انطفأت كل الشموع وخرج صرخة هزت الجبل كله. ولما رجع النور إدريس اختفى، لا جسم ولا دم ولا حتى أي أثر، بس الخنجر الفضي كان لسه في إيد حسن. أما الشيطان فكان واقف مكانه بيبص لحسن ويبتسم، وقال آخر جملة قبل ما يختفي في الضباب: باقي 4 سنين ثم اختفى. وساد صمت مرعب. عرف حسن وقتها إنهم خسروا الشخص الوحيد اللي كان يعرف طريق النجاة. فضل حسن ويونس وراشد يجروا من غير ما يبصوا وراهم لحد ما خرجوا من الدير ونزلوا الجبل. وقفوا عند شجرة كبيرة، كل واحد فيهم بيحاول ياخد نفسه.
أول واحد اتكلم كان يونس، قالوا هو لسه مصدوم. إدريس مات. حسن نزل بعينه للأرض وقبض على الخنجر الفضي. قال لأ، أنا حاسس إنه كان عارف إن دي نهايته. أما راشد فكان ساكت ووشه شاحب، والأول مرة من بداية الرحلة ما سألش عن الذهب. لما حسن بص على الخنجر لاحظ حاجة غريبة. كان في بعض الكلمات الصغيرة المحفورة على النص. قربوا من نور الشمس وقرأها بصوت واطي: لا تثق في الذهب ولا في الخوف، فكلاهما طريق إليه. تحت الجملة دي كان في سهم صغير بيشير لنهاية مقبض الخنجر. حسن ضغط عليه، خرجت منه لفافة رفيعة كانت مخبية جوه المقبض. فتحها بحذر، كانت مكتوبة بخط إدريس: الوصية، لو انت بتقرأ الرسالة دي يبقى أنا غالبا انتهيت. ما تحاولش تواجهه بالقوة، أنا جربت واللي قبل جربه ومحدش كسب. قوته مش في الذهب، قوته في إنكم مصدقين إن مفيش مخرج. دوروا على أول مكان بدأ فيه العهد وهناك هتعرفوا الحقيقة. يونس رفع راسه أول مكان. حسن افتكر الغابة ونفس الطريق ونفس الشجرة اللي قابلوه عندها الرجل الغامض. قال بحزم: هنرجع. راشد اتصدم: انت عايز ترجع بنفسك؟ حسن رد: احنا طول الوقت بنهرب، يمكن الحل مستنينا هناك. وفي نفس الليلة نصبوا خيمة صغيرة في أطراف الجبل، لكن النوم مجاش. وفي نص الليل سمع يونس صوت حد بينادي باسمه، وفتح عينه ولقى بنت صغيرة واقفة بعيد، لابسة فستان أبيض قديم وشعرها مغطي وشها. قالت بهدوء: تعالى. يونس خرج من الخيمة من غير ما يصحى حد. كانت ماشية قدامه، كل ما يقرب تبعد خطوة لحد ما دخلت بين الأشجار. وقف يونس: انت مين؟ البنت وقفت ورفعت شعرها من على وشها، ويونس شهق لأن وشها ما كانش فيه ملامح. مكان العينين كان فيه ضلمة، ومكان الفم شق طويل أسود. وفجأة قالت بنفس صوت الشيطان: هو مستنيكم. وفي اللحظة دي اختفت. لكن حسن صحي على صرخة يونس وجري عليه ولقاه واقف لوحده قدام شجرة. على جذعها كانت محفورة جملة جديدة كأن حد كتبها حالا: كل خطوة بترجعكم بتقربكم. حسن مرر إيده على الكتابة، كانت دافية كأن اللي كتبها لسه ماشي من ثواني. رفع عينه ناحية الغابة وكان متأكد من حاجة: الشيطان مش بيطاردهم، هو بيقودهم إلى المكان اللي عايزهم يوصلوا له. وصل يونس وحسن وراشد لنفس الغابة بعد 4 سنين من الليلة اللي قابلوا فيها الراجل الغريب. لكن الغابة ما بقتش زي زمان. الشجر بقى اسود كأنه اتحرق، والضباب كان مالي المكان لدرجة انهم كانوا شايفين بعض بالعافية. الغابة الغريب ان الطريق اللي دخلوا اول مرة اختفى، وكأن الغابة قفلت على نفسها. فضلوا يمشوا في صمت ولا واحد فيهم نطق لحد ما سمعوا صوت عصاية بتخبط على الأرض. وقفوا مكانهم، ومن وسط الضباب خرج الراجل لابس نفس العباية السوداء وفي نفس الابتسامة الهادية اللي شافوها أول مرة. لكن المرة دي ما كانش مستخبي، واقف قدامهم وقال: أهلا بيكم، أنا كنت عارف إنكم هترجعوا. بلع يونس ريقه. أما حسن فثبت عينه فيه من غير خوف. لكن راشد قال الشيطان وهو بيبص لراشد: خلاص الميعاد جه. راشد وقع على ركبته وطلع كيس الدهب من تحت هدومه ورماه على الأرض وهو بيصرخ: خده، أنا مش عايز دهب، سيبني في حالي. ابتسم الشيطان وهز راسه وقال بهدوء: أنا عمري ما كنت عايز الدهب. سكت لحظة وبص في عين راشد: أنا كنت عايز الطمع اللي داخل قلبك. وفي نفس اللحظة كل العملات اتحولت لتراب أسود وطارت مع الهوا. راشد بص على إيده وفضل يعيط زي طفل صغير. يونس خد خطوة لقدام وقال: لو لازم حد يدفع التمن خدني أنا، بس سيب حسن وسيب راشد. الشيطان بصله ولأول مرة ابتسامته اختفت. قال بصوت هادي: انت لسه فاكر ان التضحية لوحدها تكفي؟ في اللحظة دي افتكر حسن كلام إدريس: قوته مش في الذهب، قوته في إنكم مصدقين إنه مفيش مخرج.
حسن حط إيده في جيبه وطلع الورقة القديمة، ورقة العهد، كانت لسه عليها بقع الدم زي ما هي. طلع الخنجر الفضي. يونس افتكر إنه هيهاجم الشيطان، لكن حسن عمل حاجة محدش توقعها. حط نصل الخنجر على الورقة وقطعها نصين. أول ما الورقة اتقطعت طلع صوت مرعب هز الغابة كلها. الأرض بدأت تتهز والشجر كان بيتكسر والضباب بدأ يتسحب بسرعة. الشيطان لأول مرة رجع خطوة لورا وبص لحسن بغضب شديد وقال: انت عملت ايه؟ رد حسن بثبات: احنا اللي وافقنا، واحنا دلوقتي بنرفض. رفع حسن آخر عملة دهب كانت معاه وبص عليها في ثواني ورماها في النار. يونس عمل زيه وراشد. بعد صراع طويل مع نفسه بكى ورمى آخر عملة كان مخبيها. أول ما آخر عملة اتحرقت خرج نور أبيض قوي من وسط الغابة، وصوت الرياح بقى عالي جدا، وعصاية الشيطان بدأت تتشقق والشقوق زادت لحد ما اتكسرت نصين. الشيطان بص حواليه، كانت لأول مرة حس إنه بيخسر. بدأ جسمه يتحول لدخان أسود، وقبل ما يختفي بص لحسن وقال: كل مرة بتكسبه هيبقى في غيركم، لأن الطمع عمره ما هينتهي. واختفى مع الضباب والسكون والرعب. مع أول خيط نور للفجر خرج حسن ويونس وراشد من الغابة، من غير ذهب ولا كنوز ولا قصور. خرجوا معاهم أغلى حاجة، حياتهم. مرت سنين واشتغل حسن نجار بسيط، وكان دايما يقول: اللقمة اللي بتيجي بتعب أحسن من كنوز الدنيا. أما يونس فكان يساعد أي فقير يقابله، وكان فاكر كويس إن أغلى حاجة في الدنيا راحة الضمير. أما راشد فعمره ما نسي اللي حصل، وكان كل ما يبص للندبة السوداء اللي في كفه يفتكر إن الطمع كان هيضيع عمره كله. ومن يومها بقى يحذر أي حد يقول مفيش فلوس سهلة إلا وراها تمن غالي، ويقولوا إن الغابة لحد النهاردة في الليالي اللي الضباب بينزل فيها بيظهر راجل لابس عباية سودا واقف لوحده مستني حد جديد يعرض عليه الكنز، لكن تمنه أغلى من الروح. وبكده تكون خلصت الحكاية، وأتمنى منكم الاشتراك في القناة ودعمنا بزر اللايك، وشكرا لكم. معاكم عاطف نبيل من ألف حكاية وحكاية.